الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حياكم الله إخواني وأخواتي الكرام، وأهلا وسهلا بكم. تقبل الله منا ومنكم وجعلنا وإياكم من الفائزين المقبولين. رمضان فرصة للتربية الإيمانية والأخلاقية والنفسية وغيرها من أنواع التربية. فرصة أن نربي أبناءنا وبناتنا على الإيمان، على مراقبة الله سبحانه وتعالى، على خشية الله عز وجل. نربطهم بحب الله سبحانه وتعالى، نربيهم ونناقش معهم ونتحاور معهم كيف أن الصائم يخلو بنفسه بعيدا عن أنظار الناس، لا يراه إلا الله سبحانه وتعالى، ومع ذلك لا يقع في شيء مما يخدش صيامه، كل ذلك مراقبة لله سبحانه وتعالى. ونناقش معهم ونحاورهم ونعلمهم كيف نعمم هذه المراقبة في كل أوقاتنا وفي جميع نواحي حياتنا. نربيهم على حب الله سبحانه وتعالى، ونعظم الله سبحانه وتعالى في قلوبهم. نستثمر كثيرا من المشاهد التي نراها بين أيدينا، ومنها ما نراه من النعم الكثيرة التي تمتد طولا وعرضا على موائدنا ولله الحمد، وكيف أن هذه النعم كلها من الله سبحانه وتعالى، وأن غيرنا قد لا يجد جلها أو نصفها أو كلها أحيانا، وأن الله قد أكرمنا بهذه النعم حبا لنا وكرما منه سبحانه وتعالى، فعلينا أن نحب الله سبحانه وتعالى ونغرس محبته في قلوبنا. نرقق قلوبهم، نربطهم بالمساجد، نربطهم بكتاب الله عز وجل، ولكن لا يكون هذا بمجرد التوجيه النظري العام أو بالأوامر الجافة البعيدة عن العاطفة، وإنما نربطهم بهذا كله بالقدوة أولا، وبالحوار ثانيا، وبالممارسة والمعايشة معهم، حتى نربطهم بهذه الشعائر التعبدية فتغرس في قلوبهم أكثر وأكثر. من الجوانب التربية التي نحتاج أن نستثمر رمضان فيها التربية الأخلاقية. رمضان فرصة لتهذيب النفوس للأخلاق الكريمة. علينا أن نتحاور مع أبنائنا ونتناقش معهم ونستثمر المواقف التي نمر بهم وبنا في هذا الشهر، في كيف نكتم غيظنا، في كيف نكظم غيظنا، في كيف تحسن أخلاقنا، في اختيارنا للكلمات الإيجابية، في بعدنا عن الفاحشة، في عدم رد على الإساءة بإساءة مثلها. من مواقف كثيرة قد نراها في مجتمعنا سواء كانت إيجابية أو سلبية، ولكن نستثمرها في النقاش والحوار الإيجابي حتى نربي أخلاق أبنائنا في هذا الشهر المبارك. فهي فرصة لتربية الأبناء على البعد عن قول الزور وفعل الزور كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم وفي أحاديث كثيرة. رمضان أيضا فرصة لتربية أبنائنا على حب الخير للغير، الصدقة، البذل، مساعدة المحتاجين، تفطير الصائمين. أخي المربي، أختي المربية، اجعلوا أبناءكم يشاركونكم في هذه الأنشطة وفي هذه الفعاليات. كثير من الآباء والأمهات قد يشارك في تفطير الصائمين سواء بماله أو بجهده أو بمشاركته ببعض الأطعمة، ولكنه يفوت عليه أن يجعل أبنائه يشاركونه في هذه الأعمال حتى يغرس في قلوبهم حب الخير للغير. وهناك وسائل كثيرة ومجالات كثيرة في رمضان ينبغي أن نستثمر هذا الشهر الكريم في تربية أبنائنا على الكرائم وعلى الأخلاق الحميدة وعلى غيرها من الفوائد الجميلة التي نستفيدها في هذا الشهر المبارك، ولكن بعلاقة إيجابية مع أبنائنا وقرب منهم وحوار مفتوح معهم وكثرة الدعاء لهم بالصلاح والهداية في الدنيا
أمور الآخرة بإذن الله سبحانه وتعالى. أصلح الله أبناءنا وأبناءكم ووفقنا وإياكم لكل خير، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية. الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية، والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. نجلس كيما نؤمن ساعة، وبضاعتنا خير بضاعة، هدي ذكر وعظ طاعة في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية. الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية، والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية.